في مدرجات النور حكاية ما بتتكتبش بحبر، دي بتتكتب بقلوب بتدق باسم الزمالك. هنا مش مجرد جمهور، هنا روح بتتنفس عشق، هنا ناس عاشت على الحلم حتى وهو بعيد. من زمان، من أيام ما الكورة كانت حكاية بسيطة، كان في ناس اختارت تبقى مختلفة، اختارت اللون الأبيض، نقاء وفخر وكبرياء. جمهور الزمالك مش بس بيشجع عشان بطولة ولا بيغني عشان مكسب، ده بيحب حتى في الهزيمة، وبيحلم حتى في أصعب الليالي. لما الدنيا تضلم تلاقيه واقف، صوته أعلى من اليأس. لما الفريق يقع هو أول واحد يقول إحنا لسه هنا. ناس بتسافر ورا الفريق من القاهرة لآخر الدنيا، مش فارق معاها طريق ولا تعب، المهم إن الراية البيضة تفضل مرفوعة. جمهور الزمالك هو الحكاية اللي ما بتخلص، هو الصوت اللي بيرج الاستاد، هو النبض اللي بيدي الحياة للعيبة. تشوفه يوم الماتش تلاقيه قبلها بساعات واقف مستني، قلبه بيدق كأنه داخل حرب مش مباراة. ولما بيبدأ الهتاف الأرض نفسها بترقص، والمدرجات بتتحول لبحر أبيض، موجة ورا موجة، عشق ورا عشق. في كل الأجيال في حكايات، في أبطال، لكن البطل الحقيقي دايما هو الجمهور. ده النادي اللي انا بشجعه، هاتوا شريط حياتي كده ورجعه. حبه من زمان زمالك ليه في قلبي مكان. اللي شال الفريق في وقت ما كان مفيش حد شايفه، اللي فضل يغني حتى وهو موجوع. جمهور الزمالك يعني صبر سنين، يعني إيمان ما يهزش، يعني حب ملوش شروط. لو سألتهم ليه بتشجعوا الزمالك هيقولولك عشان ده إحساس، حاجة كده ما تتوصفش، حاجة جوه القلب اسمها انتماء. حبيتك يا زمالك عشان انت شبهي، واقف لوحدك للدنيا دي، انا جنبك يا صاحبي. آلي مش لازم تفهمهم، بس لازم تحس بيهم، لأنهم مش مجرد مشجعين، دول روح نادي، تاريخ وطن. وفي كل ماتش بيبدأوا من الأول، نفس الحماس، نفس الإيمان، كأنهم لسه بيشجعوا من أول مرة. الزمالك بالنسبة لهم مش نادي وبس، ده قصة عمر، ذكر الطفولة، ده ضحكة بعد دمعة. ولما يكسب الدنيا كلها تفرح، ولما يخسر هما اللي يسندوه. يقولوا له احنا وراك، احنا معاك، احنا الزمالك. وفي الاخر تفضل الحقيقة واحدة، ان اعظم بطولات الزمالك مش الكؤوس لكن الجمهور. الجمهور اللي علم الدنيا يعني ايه عشق، يعني ايه وفاء، يعني ايه تبقى زملكاوي حتى اخر نفس.